حلوة يا بنتي يا حمدية، يلا عجني في البدرية. ايوة ايوة يا بنتي يا حمدية، ايوة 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 يا حمدية. يا سلام يا سلام، بتعملي ايه يا بنتي يا حمدية؟ بعد اذن حضرتك، يعني يا الست حفيظة طلبت مني اعمل لها فطرتين على رغيفين عيش، بعد اذنك يعني. يا اختي وبعد اذني ليه؟ ما هو كله خير وزاد للدار. ايوه ايوه. انما ايه الجلابيه الحلوه دي يا بنتي يا حمدية؟ هي فين دي؟ ايه الجلابيه يا بنتي اللي انت لابساهي؟ جلابيتي انا؟ ايوه يا بنتي، مين اللي عاملها لك؟ دي حلوه خالص. انا اللي مفصلاها بايدي، ده انا قسطة. يا عفريتي، ايوه ما شاء الله يا ما شاء الله. اتفضلي وريها لي كتاب كده شوفيه. ايوه عايزه اقيسها. لو عجبتك اعمل لك زيه. واللي يبقى لك الحلاوه. لا انا شاطر. يا سلام سلم عيني. حاضر يا سلام حاضر. اهي يا اختي قيسي براحتك، ولو عجبتك اعمل لك منها اتنين تلاته. اي أيوة والله. ايوه عجباني عجباني. ايه اللي عجباني؟ وفيها سوسته من ورا. يا سلام سلم. إيه؟ يا سلام. ايه يا بنت قميص النوم الحلو ده؟ بصلي يا بنت. لا ده انا قللت الادب قوي. بصلي يا بنت. جوزي بيحب البصلي. انا جوزي بيحب حاجات تانية. بيحب التومي. الله عليكي. يلا يا ستي بصلي اعمل الجلابية تاني. ماشي. حلوة يا ستي جلابيتي عجبتها. سبحان الله الحلوة دي. يلا يا اختي. امتى تسدد بقى؟ امتى؟ اه يا ميلة بختك يا حمدية. يلا مستهوي. يا خرابي يا عرابي. ايه يا عمد؟ ايوه جرى ايه يا راجل؟ وانت ما يحللكش الكلام الفارغ ده الا في الزريبي، واخد على شغل المواشي. ايوه يا اخوي، كل مره تاخد غرضك مني وترميه. بقول لك ايه، نسوانك الاثنين هني. الله، حفيظه مقدور عليها، فاطمه دي العقربه. ما ينفع. يا ستي استنى. يا استنى ايه يا بنت؟ استني في ايه؟ استنى ايه يا ابن الكلب يا وفي؟ استنى ايه؟ بس في ايه؟ حلاوة بقى. لا اوعى. حلاوة ايه؟ ابعد. احنا شيانين طيبة. عايز ايه؟ عايز ايه؟ اوعى. كيف تستني محدش موجود؟ اوعى. انت استني بنت. استني بنت. امشي امشي يا ابن الكلب. انتوا بتعملوا ايه؟ بتعملوا كده في بيت العمدة؟ يا نكسين يا ولاد الكلب، ده بيت العمدة ده جامع، جامع يا ولاد الكلب يا نكسين. وجوزك الطور ده، يعني بتعملي كل ده وجوزك الطور ده ما يعرفش؟ انت بتخني مع مراتي يا كلب. يا سلام يا ولاد الكلب. يا سلام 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 يا سلام. مش اخدت الجلابية؟ جلابية ايه يا بنت؟ طب اكتبي كلمة تتسدى. احمل يا استفاضة. مش انت شاهدة يا اختي؟ انا عملت حاجة؟ تعالي قدامي. قدامي قدامي. قلاني ناقصة هدوم. قدامي انا ناقصة هدوم يا بنت الكلب يا كدابي. ليه عملتي كده؟ ليه هو ايه اللي عملتي كده؟ ليه حرام دي لو راحت
ذنبها هيبقى في رقبتك. ويبقى ذنبها في رقبتي ليه يا اختي؟ هو انا اللي قلت لها تروح تعمل العمايل البطله دي؟ ولا يمكن انا اللي قلت لها؟ وبعدين يا حافظي ما انت ذنب البلد كله في رقبتك انت، كان جرالك ايه يعني؟ ما انت واقفه اهو زي القرد قدامي. اما عجاي، وبعدين ما تخافيش قوي كده يا اختي عليه، ما تخافيش، جوزها هيسيبها مش هيقتلها ولا حاجة. عارفة ليه؟ عشان هو كان عارف انها كانت ويا العمدة قبل كده، كان عارف. ما تخافيش. ايوة والله زي ما بقول لك كده يا حضرة العمدة، انا الصراحة كنت مكسوف اقول لك، بس قلت لا لازم اقول لك عشان توقف الواد عند حده. لا وبيكلمني وايه وحاطط رجلي على رجلي ومجعوص قوي وكأنه بنبار مديله بقى كده يا ابو العيلي. لا والست اللي متجوزها دي اللي اسمها راوية ولا مش عارف اسمها ايه؟ حضرت العمدة الحاجز يا حضرت العمدة الحالي يا عمدة زلاتي انا في اللي مطلعي وعايز يموتني. يموتك ليه يا نيل؟ عايز عملت ايه؟ سجام سجام اجري يا لازم ادي اجري هاتو المجرم ابن المجرمين مجرم يا مجرم يا ابن المجرمين وحد يبلغ المعمور بسرعة. يا نهار اسود اهدي ونطلع من نصيب على عين صايب عشان خاطري يا استفاد. والله والله اللي تتهزله سبع سماوات لعيش خدامة تحت رجليك يا اختي. والله والله ابكي يا حمدي ابكي وتلوي زي ما كنت بتتلوي من فرحتك فيي وغمزك علي. اتلوي وابكي زي ما فرحتي في داري اللي ولعت وحالي اللي تشن. اتلوي يا بنت زي ما كنت بتتلوي في حضن العمد. انتي ضحكتي امبارح يا حمدي والنهارده انا اللي هضحك وهضحك بالقوي كمان، واللي يضحك اخراني هو اللي يضحك طوالي يا بنت. معلش يا استفاطمة يا اختي والنبي وحياة حبيبك المصطفى لا تقولي لجوزي على الحقيقة يا اختي كله الا الفضيحة. قولي له ما عملتش حاجة صح؟ صح يا استفاطمة؟ صح انا عملت حاجة؟ طب وحياة ولادك اللي بتتمنيهم يا شيخة انا عملت حاجة؟ هواني اللي كنت عملت حاجة؟ انتي كنت قلتي الحق؟ مش انت اللي رحتي قلتي انني كنت باجي هنا عشان عتمان؟ مش انت اللي رحتي قلتي انني كل يوم كنت برمي شرف جوزي في حجره؟ مش انت اللي قلتي؟ انت غلطانه يا اختي انا غلطانه والله والله غلطانه. هاتي يا اختي النار اضربيني بالنار بصي ولعي فيي بس الفضيحه لا الفضيحه لا الفضيحه لا لا عليك. زمان قلتي علي انني زانية والنهاردة انا اللي قلت عليكي والناس كلها صدقتني. عارفة صدقوني ليه؟ عشان انا مرات العمدة واللي تقوله مرات العمدة لازم يبقى هو الصح. انجدني عمدة ابوس ايدك ابوس رجلك يا ابو. ابعدي عنه يا بنت الكلب يا نكسة. في ايه؟ ابعدي عنه يا زبالة يا نكسة يا بنت الكلب. انا قلت لك دوار العمدة ده جامع مش للعمايل البطالة اللي انت كنت بتعمليه. يا ولية احتشي على دمك اتفوه خافي على عيالك. الناس يقولوا عليهم امهم كانت ايه؟ كانت ايه يا بنت الكلب؟ اني حسبي الله ونعم الوكيل. يا مفتري يا بنت يا بنت من هنا امشي يا بنت يا بنت امشي لا تحت دماغ امشي مو يلا مو امشي امشي مو قول ده وفي ايه؟ عملت ايه البنت دي؟ روح حتى يا العايده Oh
كويسه؟